اكشن ما بين الاليمنتس بتاعت الميه. لا لا يعني ده اسمه اكسجين اليمنت وده اسمه هيدروجين اليمنت. لا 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 امال بتقول ليه يا حبيبي لما هي لا. ده مش اليمنت، ده كومباوند. كومباوند، ايوه ده مش اليمنت، ده كومباوند. بص يا ايوه حبيبي، ايوه فهمت. تخيل بقى ان ده كمان مش كومباوند. ده من اللي هم، ايوه صح. سوري سوري. ده هو اللي ده صحيح بقى. زي ما هو انت قلت ايه انت، ولا عملت ايه انت؟ ايه هم اللي هم، ايوه صح، اللي هم ايه ده اللي احنا خدناهم، اللي احنا امتحنا فيهم. ايوه اللي احنا خدناهم دي، وانا عارف اهو. ايوه انا اقولها يا خبر ابيض، ده انت يعني طلعت انا بتقول نسيت كلام جامد اسمهم، قوي يا انا مستر. فاكر ده كلام هيدروكسيد. ايه يا ابني؟ الكلام اللي انت قلته ده، ولا اللي انا قلته، ولا انت قلت ايه، ولا انا قلت ايه، ولا هم قالوا ايه؟ طب قول سوري كده سوري. تاني وانا هقول اهو زي اللي هم قالوه. يا ده انت طلعت جامد قوي يا جدع. ايوه سبحان الله. انت عارف ان انت ممكن تروح له وتعلمهم هم اسمهم ايه دول؟ بس قولها كده وانا هقولها انا اهو. انت هايل والله العظيم يا جدع والله. انت جرالك، انت سافرت بلاد بره ولا عملت ايه انت، ولا رحت فين انت؟ رحت فين انت؟ قول كده بقى البتاع اللي انت عملتها دي كده، قول كده، قول لي الحاجات اللي انت عملتها. ولا المذيع هو اللي جالك؟ هو مش مذيع ولا بيشتغل ايه المذيع ده؟ مرسي ولا عمل ايه ده؟ ايه يا ابن اللي انت بتقوله ده؟ سوري سوري. ايه دول يا اولاد؟ هيدروجين وهيدروكسيد يا رب يا ان كريم ايون، صبرني يا رب. وهيدروكسيد ايون، ايوه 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 هيدروجين.